السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ مزيانين بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البارح كما شفنا المقابله ديال المغرب ضد كوريا اللي كانت لعبه 4-4-2، والمغرب اللي كان لعب 4-2-3-1. الاخوان ديالنا التشكيله ديال المغرب كانت مفاجئه، والهدف اللي جا الاول في دقيقه 8 كان مفاجاه، والكمال ديالو هو منين جا الهدف الثاني في الشوط الثاني مفاجاه. ولكن المفاجاه هي اللي خدمتنا في وقت بدل الضائع منين جا الهدف ديال كوريا الجنوبيه من ركله جزاء. المنتخب الوطني المغربي في هذه المسابقه هذه ثلاثه ديال ركلات الجزاء اللي كيتماركاو عليه، البرازيل، المكسيك، وهاد كوريا الجنوبيه. اخوان ديالنا غادي نمشيو نشوفوا الاعلان شنو كيقول، واحد الطله خفيفه ونرجعوا. المنتخب الكوري على المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة في ثمن نهائي كأس العالم. المنتخب الكوري يمتلك لاعبين أقوى بكثير من المغاربة، وسيقف في وجه المنتخب المغربي ويتأهل إلى ربع نهائي كأس العالم لأقل من 20 سنة. المنتخب المغربي سيواجه منتخب كوريا. فريق مغربي تعبوا من كرة القدم، نظن الإقصاء فريق مغربي مستحق. المنتخب الكوري يطمح العبور لأنه أبان على إمكانيات كبيرة، وفريق عنده فرصة العام باش يتأهل للدور الثاني، باش يوجد في الويتيام فينال، على بالو ما لازمش يرهق روحه. المغرب كان غايب تماما لأن الريتم خانوا في المقابلتين هذوك، انعدام الريتم ولا ما كاش ريتم في المقابلتين. هذا راجع السبب واحد، هو تركيبه اللي دخل بها المدرب في المقابلتين الاولين، نضب لي نقص ريتم ونقص منافسه الكثير من اللاعبين. اذا ضفنا مقابله اللي خسرها كاس العالم، خسرها واحد، ولكن لازم نعترف وسي باللي لا كوري دي سود خاصه اليوم يعني ما طلقوش عندهم بلوك يعني هاب. المنتخب المغربي ضد منتخب كوريا الجنوبية إلى ربع نهائي كأس العالم لأقل من 20 سنة. لم نكن نتوقع أن يصل المغرب إلى هذا الربع، وأصبح المرشح الأول للفوز بلقب كأس العالم لأقل من 20. حصل لمدرب منتخب كوريا كابتن شوقي زعبولة بعد ما أخذ المعلوم المتين من الأشقاء وراح في طيس، راح وانتهى وراح في خبر كان. وإيه رد فعل الإعلام المصري بعد الهزيمة المليار من الشقيق المغربي؟ غليان واشتعال في الصحف المصرية وصراخ بين أكبر المحللين المصريين على الهواء. هنتعرف على كل هذه الأشياء بالتفصيل، بس الأول نستلم زعبولة. كابتن زعبولة أعرن قلة. تحية الجيش الوطني، تحية برباحية كوريا الجنوبية حقق قفزة نوعية كبيرة للكرة الإفريقية، لأول مرة فريق في إفريقيا في دوري المربع الذهبي لكأس العالم. يعني نحكيو على 4 فرق عالمية، مش تقعد أنت 4 سنين من أفضل 4 فرق في العالم. المنتخب المغربي اللي بطاقم تدريبي إفريقي، طاقم تدريبي مغربي محلي، يكون كما قلنا البارح حمزة ذكر هو أول مدرب يعني لا ينتمي للقارة الأوروبية أو لقارة أمريكا الجنوبية يكون في المربع الذهبي. المنتخب المغربي يؤكد بأنه باش توصل للعالمية لازم ضمن إمكانياتك، لازم تمشي تلوج على لاعبينك البرا، لازم تزرع المحبة في المنتخب نتاعك عند اللاعبين اللي حتى ما يحكيوش اللغة العربية. المنتخب المغربي عنده موعد آخر مع التاريخ، مازال مفاجأة. مليون تحية للأبطال اللي 100 بصراحة. منتخب المغرب للشباب الحمد لله، وتعرفين الماتشات دي المهزوم بيطلع ممكن غلطة واحدة زي اللي عملها بخت كده في الوقت الضايع، رفع ايده كده والكرة جت في ايده، غلطة واحدة تضيع كل المجهود، تخطيط المدرب وشقى اللعيبة والسهر، البطولة كلها تضيع. الحمد لله الحمد لله، مليون مبروك للمغرب. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ريلاكس خالتي كوريا يا ولية، يا حرام عليك يا ولية، يعني احنا هزمنا البرازيل وهزمنا اسبانيا، هتيجي انت تهزمينا يا ولية؟ هي ناقصاكي. وبعدين انا عايز اعرف، يقول لك كوريا الجنوبية، انا عايز اعرف انتوا اليابان مشكلتكم معايا مشكلة. انا يا جدعان ببقى عايز اعرف التشكيل بتاعكم، يعني تشكيل كوريا واليابان ببقى عايز اعرف، عشان لما نيجي نتكلم نقول اسامي اي حد من الناس دي. الاقي يا اخويا الخط الوراني سونج، والخط اللي في النص بونج، والخط اللي قدام شو. أنها تسجل حتى 3 و4 أهداف في الحقيقة. شوط ثاني مثالي للمغرب، باركونتر شفنا سقوط ولا نزول بدني والا فني. فسر لنا ياسين بوشعالة شنو صار في الديزاين ميتوني. الأمانة باش نكونوا واضحين، المنتخب المغربي منتخب بصراحة للأمانة قوي. اكتشفت منتخب
جيد ممتاز برشا على المستوى الفردي، على المستوى الجماعي. ملاعبيه تلعب على مستوى عالي في ستراسبورغ، في اندرلخت، في موناكو. ملاعبيه ممتازين محترفين في 90% لهم بنسبه كبيره محترفين، واكثر من محترفين حتى الملاعبيه اللي ينشطوا في البطوله المغربيه، يعني لاعبين على مستوى عالي. لكن بتاتر ان الحاجه اللي شدت انتباهي هي المهم الاخوان، بعد ما شاهدنا الاعلام عطيونا الراي ديالكم. بعد ما شفنا المنتخب ديال 17 سنه كيتعادل مع السنغال، ديال الاول كيغلب البحرين ب1-0 في الدقائق الاخرين، في وقت بدل الضائع عليا مقجا نقذ لنا النقط اللي غادي نسحبوا لنا من التصنيف العالمي اللي غادي ندخلوا به ان شاء الله في مركز 10 امام كرواتيا، ماشي خلف كرواتيا، لانه تعادلت مع التشيك. الاخوان ديالنا كما كتعرفوا المنتخب الاولمبي بطريق السكتيوي كيفوز على المنتخب المصري بهدفين ل0، يعني جولين. المهم الاخوان ديالنا كنمشيو نختموا الليله، نعم سيدي لك، في المسابقه الرسميه مع المنتخب ديال اقل من 20 سنه بالفوز على كوريا. وكما شفنا الاعلام الجزائري كيفاش كان كيقول قبل المقابله ومن بعد المقابله، كان باغي كوريا تفوز باش هما ما تاهلوا على الصومال. كوريا غتفوز على المروك ونخرجوا نشطحوا كلنا ماما. ايوا المهم الراي وداكشي ديال الخساني ما تنساني. المهم الاخوان ديالنا كما كتعرفوا المقابله تاع صاحب المنتخب الوطني المغربي غادي نواجهوا الامريكان، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم. وها الراي